بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير عليكم البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. في الفيديو تاع اليوم جبت لكم تشكيلة هايلة من قنادر القطيفة كما وعدتكم في الفيديوهات السابقة، ان شاء الله ينالوا اعجابكم. ومازال راح نحط لكم des modèles هايلين فيما يخص قنادر القطيفة او مجال الخياطة بصفة عامة كما عودتكم مع زوايا من بيتي. تابعوا الفيديو للأخير، مازال كاين des modèles ملاح. واللي مازال ما اشتركتش في القناة تشرفنا باشتراكها وتفعل الجرس ليصلها كل ما هو جديد. وما تنساوش تخليونا بصمتكم ب les j'aime و les commentaires اللي ما نستغناش عليهم و les partages للاستفادة. وما تنساوش أيضا تشتركوا في صفحة الفيسبوك بنفس اسم القناة زوايا من بيتي. فرجة ممتعة، دمتم في رعاية الله وحفظه. نلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله.